دخول قلبي يحبك بالزهرة. يرحم ذاك الاب الطيب والله ابوك. شلونك؟ شلون احوالك؟ الله يعطيك العافيه. العافيه. الله يعطيك العافيه. جاي طيب. رحمه الله على ابوك. يا علي يا علي يا علي يا علي. شيله هذا الطفل، شيله الطفل، شيله الطفل.
غراول. الو تمام گیری کامل گیری عندك تشوف المنبع ما عدا ثلاثاء خميس بس باقي الايام خلي شو ما قاعد خلي منهم رافع قاعد تجي لهنا لا من قدامنا مناسب بعد الاول ما عندهم مربع واحد هو هذا المسؤول عنده مكان هو بس هو يجي عنده مجال عنده وين شوف اليوم والله يتعدى عليه ما I want to see it.